الاولى حلويات العيد، كرات شوكولاتة بخمسة مكونات، سهلين طريين وماشي حلوين بزاف. ارواحوا نوري لكم كيفاش ديروهم. جيبوا الكاطو اللي تحبوه بزاف ورحيوه في l'hachoir حتى يولي بودره، ومن بعد نجيبوا المكون ال deuxième اللي راح يكون الكاكاو، خيروا نوعية مليحة. المكون الثالث راح يكون الياغورت اللي تحبوه كامل، والرابع راح يكون حليب مركز محلى. نحركوا كلش مليح ونعجنوا حتى نتحصلوا على هاد العجينة المتماسكه، ونشكلوا منها كرات صغار متساويين تاع 30 ولا 40 غرام. نكملوا كامل الحبات كيف كيف، نروح نوجدوا الشيكولا اللي راح نقلاصيو بها، اللي راح تكون تاع دالي من عند توريكاو. هاد الماركة اكتشاف، حاجة de qualité، فيها البيضة au lait و noir. كي تاكلوها وحدها برك بنينه وسهلة الاستعمال. des pistolets رقاق مع اللي ديروهم في ال bain-marie ولا في micro-ondes يدوبوا تمتم. ونزيد لكم ما درت لهاش الزيت وخرجت خفيفة وتلمع. على بها قلت لكم حاجة de qualité، ما راحش يكون عندكم كامل المشاكل تاع glaçage كيما موالفين تبعتوا لي في كل عيد. وهام ليك الكرات كيفاش خرجوا. كان هذا هو المكون الخامس. زينتهم شوية بسكوي باش ما تقولوا زدت لنا مكون واحد اخر. خلوهم يبردوا شوية تجبد هذيك الشوكولا وراهم واجدين. enregistrez هذه الوصفة، تسحقوها كي قرب العيد، وبصحتكم.